اين مشى مغربي؟ مشى للحج، حج مسكين في مكه، سار كيصلي، سمع. سي ايوب كيصلي حدا من كيصلي حدا واحد الافغانستاني. ذاك الافغانستاني راك عارفين قرطاسو مع صلى، قال السلام عليكم. الافغانستاني دار في المغربي، قال لي يا مروكي، قال لي نعم، قال لي صلينا العصر، قال لي نبقاو نذكروا في الله حتى المغرب. بقى يذكر معاه الله حتى المغرب. صلاو المغرب، قال لي نبقاو نذكروا الله حتى العشاء. سعفوا المغربي، بقى يذكر معاه الله حتى العشاء، ويدور في ذاك الافغانستاني، قال لي صبرتي صبرتي، نبقاو نذكروا الله من العشاء حتى الفجر. قال لي واش شريف انت جاي قاتل مع 60 روح، انا راه جاي على جوج بيرات، خليني نمشي نقول الله يخليك. الخوت، اليوم شديت واحد السراق الزيت، قلت ندير فيه الخير، نطبر ليه على خدمه. هذا المغرب ما فيه لا خدمه لا والو، كديت ليه العربه ديالو، يلا allez allez allez. ريال الكيلو، حتى الخبز ما تدويش على التبن، تمنا باين خبز راه ريال باش كنبيعو الكيلو، درهم الكيلو، كيلو تاع الخبز درهم. اذا انت ما بغيتوش؟ لا، ما بغيتش الخبز، انا ما كناكل قيمرون وبوزو وكنشرب الخمر وكنكمي الكارو، كارو كارو انا احسن ليا من الخبز. الا ضربت جوج باكيات ديال الكارو بحال ضربت جوج كوميرات. بس دابا حنا كندويو على البوطه، زادو فيها 10 دراهم. وانا كندوي انا على مريض، هذاك راه علاج. دابا الخمر منافع للناس. لا ستوركا كانت بدرهم ولات ب 5000 ريال، راه رباجه في الاسعار. ستوركا شحال ولات؟ ستوركا ولات ب 5000 ريال. كناخذوها بجوج دراهم في البار وكيحطوا لنا قيمرون وبوزروك، دابا ولات من الحانوت بالفرنك.